ايش كمان؟ صوتك جميل ما شاء الله يعني. شو بدك تقرأ؟ تقرأ أيضا؟ تقرأ قرآن؟ لمن؟ لعبد الرحمن مسعد. قول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Likey